اهلا بكل اصحابي. النهارده ان شاء الله هتكلم معاكم على برج العقرب. اهلا بيك يا صاحب برج العقرب. النهارده هقول لك توقعات شهر مايو على المستوى المادي، على المستوى الاجتماعي، على المستوى العاطفي. يا ريت قبل ما ابدا الفيديو اللي لسه ما اشتركش معايا في القناه يشترك عن طريق زرار اسفل الفيديو مكتوب عليه اشتراك او سبسكرايب، هتدوس عليه وتفعل الجرس عشان يوصلك مني كل فيديو جديد. برج العقرب يمكن هتكون عامل ازاي يا صاحب برج العقرب؟ اولا في خلال شهر مايو يعني يمكن الطاقه بتاعتك مليانه ايجابيه ومليانه حماس، حماس زايد جدا في كل حاجه، في كل حاجه ممكن تتخيلها. ممكن الموضوع تستغله بشكل ايجابي وممكن الموضوع يقلب معاك بشكل سلبي جدا يا صاحب برج العقرب. اولا كده يمكن على المستوى الاجتماعي يعني عندك يعني الموضوع كله في الناس اللي حواليك. يمكن حواليك ناس يا برج العقرب احذر منهم على قد ما تقدر. يعني مثلا في جدال عندك وجدال كبير جدا ما بينك وما بين شخص او عده اشخاص، يعني او ناس معينه انت بتتعامل معاها، بس هو في جدال. الجدال ده بقى يخص ايه؟ يخص بقى عمل، يخص حاجه على المستوى الاسري، حاجه على المستوى العائلي، بس هو في جدال وكلام كتير جدا ما بينك وما بينهم. انت عارف ان الجدال دوت مش هيؤدي يعني لنتائج ترضيك خالص. انت عارف ان الكلام ما فيهوش فايده، لكن برغم كده يعني عندك حماس زايد كده في ان انت لا بتجادل وعايز تثبت صحه وجهه نظرك، او ان الكلام اللي انت بتقوله ده كلام مظبوط جدا. الجدال ده مش هيعمل غير مشاكل. يعني حاول تتلاشى الجدال دوت على قد ما تقدر، حاول تقطعه. انت عارف ان كده كده مش هيعمل لك اي نتائج ايجابيه او هيوصلك للحاجه اللي انت عايزها. فعلى ايه بقى وجع الدماغ ده كله؟ حاول تتلاشى وجع الدماغ ده خالص وما تجادلش، ما تتكلمش كتير. عشان يعني في الاخر انت مش هتستفيد حاجه خالص، غير ان ممكن يحصل مشاكل. اكتر من كده مش هيحصل حاجه. عندك برضو الناس اللي حواليك، الناس اللي حواليك مالهم؟ في بعض الاشخاص حواليك للاسف يعني اشخاص فيهم نفاق كبير جدا، قدامك انت بكلام ومن وراك بكلام تاني. فاحذر الناس دي على قد ما تقدر، ما تحاولش تتكلم معاهم عن ارائك مثلا تخص اشخاص تانيين، لان الموضوع ده ممكن يحصل لك برضه بسببه مشاكل، او هم ممكن ينقلوا كلام عن لسانك انت صاحب برج العقرب. الحاجات دي هتسبب لك مشاكل كبيره جدا. وفي نفس الوقت يعني ما تتكلمش عن نفسك انت، عن خصوصياتك، عن حياتك، لان زي ما بقول لك هم قدامك انت بحال ومن وراك بحال تاني. فدي ناس للاسف بتحقد عليك يعني لدرجه كبيره جدا يا صاحب برج العقرب. عايز اقول لك برضو عندك طاقه حسد، طاقه حسد كبيره جدا. عندك اللي باصص في حياتك يعني بطريقه مستفزه، يعني كل حاجه كل كبيره وصغيره الناس يعني في اشخاص كده مركزين فيها. فحاول تحصن نفسك يعني من الموضوع ده، ان انت تداري على حياتك، ان انت ما بتتكلمش عن حاجه. وعندك الشخص ده شخص كذاب، شخص مخادع، بس الشخص ده انت ما تعرفوش. يعني هو شخص واحد بس، شخص انت يعني مش ما تعرفوش، لا يعني شخص قريب منك لكن انت ما تعرفش ان هو شخص حاقد او حاسد. يعني ده حد بعينه بقى، ما بتكلمش بقى في العموم او حواليك اشخاص او الكلام ده، لا ده حد بعينه، حد قريب منك، حد بيبقى عارف تفاصيل حياتك. فيعني حاولوا يا جماعه تركزوا في تفاصيل الناس اللي قدامكم، ما تامنوش لاي حد. ده شخص بقول لك قريب منك وانت مش شايف ان هو شخص كذاب، يعني انت مش شايف ان شخص كذاب. الموضوع ده برضو خلي بالك ظاهر لك على المستوى العملي. بس قبل ما اخش لك على المستوى العملي اقول لك ظاهر لك ازاي. صحتك، يعني خد بالك من صحتك، حاول تقوي مناعتك، خد بالك يعني من اي حاجه تخص صحتك في خلال شهر مايو. يعني حافظوا يا جماعه على نفسكم في خلال شهر مايو عشان ان شاء الله ما يحصلش اي حاجه، لانك عندك احتمالات، وان شاء الله ما تحصلش يعني، بس عندك احتمالات يعني تعرض لوعكه صحيه. فخد بالك على قد ما تقدر من صحتك. الاجراءات الاحترازيه لو انت حاسس بحاجه بقى بعيدا عن كده لازم تتابع مع الدكتور بتاعك. الحاجات دي كلها لازم تاخد بالك منها. ده يمكن على المستوى الاجتماعي. على المستوى المادي بقى او المستوى العملي انا بقول لك يعني موضوع الشخص ده ظاهر لك ازاي. انت معرض لخداع. شخص بيتكلم كويس، شخص كلامه حلو قوي، كلامه معسول جدا. ده يعني الخداع هيحصل لك من خلال ايه؟ شراكه عمل مثلا. لو انت هتشتري مثلا سياره جديده، لو انت هتشتري ارض، هتشتري عقار، حد كده بيفرش لك البحر طحينه ويعني وبيفرش لك الارض ورد وبيقول لك الدنيا جميله وبيحاول يطمنك على قد ما يقدر وعامل لك بقى ايه كل حاجه جميله كل حاجه حلوه. بس عايز اقول لك ده شخص كذاب، ده شخص مخادع، ده شخص يعني عايز يعمل لك خداع في اموال. فعشان كده احذروا يا جماعه من اي حاجه هتحطوا فيها اموال في خلال شهر مايو. ممكن يحصل لك فيها للاسف سرقه، نصب، خداع، الحاجات دي كلها. فانت في غير ان انت تخسر اموال. فعشان كده بقول لك ما تامنش لاي حد. على المستوى المادي او المستوى الاجتماعي، بعيدا بقى عن الشخص اللي بنقول لك تحذر منه ده او الشراكه اللي انت تحذر منها، عندك تصاعد في العمل والماديات. يعني ان شاء الله عندك تصاعد
في العمل والماديات. الحاجات بس اللي احنا بنقولها هي اللي تحذروا منها، لكن الموضوع هيكون ايجابي جدا في خلال شهر مايو من ناحيه العمل، من ناحيه الماديات. وكمان انت مقبل على تغيير، يعني عندك تغيير، التغيير دوت تغيير للافضل، تغيير ايجابي جدا، يعني انتقال من مرحله لمرحله. فعشان كده بقول لك عندك تصاعد في موضوع العمل والماديات. الحماس الزايد اللي عندك اللي موجود في الطاقه بتاعتك في خلال شهر مايو، ما انا بقول لك ممكن بقى تستغله بشكل ايجابي وممكن تستغله بشكل سلبي. يعني لو استغلته بشكل ايجابي تبقى واخد بالك من شغلك كويس جدا، بتعمل اللي عليك، بتحاول تجتهد على قد ما تقدر، الحاجات دي كلها يعني هتفيدك جدا، فالموضوع هيستغل بشكل ايجابي. بشكل سلبي ازاي؟ تستعجل في ان انت تخش شراكه بغرض مثلا ارباح ماديه، والشراكه دي تبقى مع اشخاص غير مضمونه، فالموضوع يؤدي الى خسائر. تخليك تاخد قرارات متسرعه، قرارات يعني فيها حماس ما فيهاش عقل، يعني هتلاقي نفسك ما بتفكرش كويس فيها، فاستعجلت واخدت قرارات للاسف ممكن تؤدي يعني لخسائر ماديه برضو معاك. فعشان كده بقول لك استغل حماسك اللي هيكون طاغي عليك في يعني في عموم حياتك. خلي بالك يعني في علاقاتك، في العمل والماديات، الحاجات دي كلها هيبقى عندك حماس زايد في كل حاجه يا برج العقرب. فحاول تستغل الحماس دوت بطريقه بقى ايجابيه، ما تخليش الحماس دوت ياثر عليك بطريقه سلبيه، ما تبقاش متسرع في اي حاجه، حاول تحافظ على الاستقرار اللي ممكن تكون انت موجود فيه. ولما يحصل تحسنات او تصاعد، مش شرط يبقى تصاعد يعني سريع جدا وبشكل كبير جدا، لان الموضوع ده هيبقى فيه مخاطره كبيره جدا انك تتعرض لشيء معين، فانت في غنى عن الكلام ده. فخلي الحماس بتاعك يكون حماس مش متزايد، مش يعني حماس عقلاني، مش ما يخليكش اسمها ايه، متهور، ما يخليكش متهور. بلاش اي نوع من انواع التهور في قراراتك الفتره اللي جايه. ده يمكن بالنسبه للعمل والماديات. بالنسبه بقى للحاله العاطفيه لاصحاب برج العقرب، اول حاجه كده المرتبطين. يعني يمكن المرتبطين ياخدوا بالهم من ايه، او ايه اللي غالب على القراءه بعيدا عن اي حاجه، او اهم حاجه ممكن تعمل مشكله كبيره ما بينك وما بين الشريك بتاعك في خلال شهر مايو، هو علاقه طرف ثالث. علاقه طرف ثالث اللي هي ايه؟ الطرف الثالث يا جماعه عشان بس اللي ما يعرفش، لا اما مثلا انت تعرف حد تاني غير الشريك بتاعك فدوت يسمى طرف ثالث، او انت مهتم بالمال مثلا والعمل والكلام ده ومهمل للشريك بتاعك فدوت يعتبر طرف ثالث، او اشخاص متداخله في العلاقه فده يعتبر طرف ثالث. حاجه من الثلاثه دول يعتبروا علاقه طرف ثالث. في علاقه طرف ثالث في الموضوع. الطرف الثالث دوت على الاغلب هو مش حد تاني الشريك يعرفه او انت تعرفه، لا هو على الاغلب ناس متداخله في العلاقه. يعني مثلا حد من الاهل او الاسره هو متداخل ما بينك وما بين الشريك، فعايز اقول لك احتمال كبير جدا يعمل مشاكل ما بينك وما بين الشريك. او مثلا صديق مقرب منكم انت والشريك، فالموضوع ده برضه هيعمل لك مشاكل كبيره جدا. بس هو باين ان هو مش يعني مش حد تاني انت تعرفه يعني او الشريك يعرفه، فمش العلاقه دي، لا هي باين ان هو حد بيتدخل في العلاقه ما بينك وما بين الشريك، فده احتمال كبير جدا يعمل مشاكل ما بينك وما بين الشريك. يعني تحس ان في حد كده بيزن على دماغ الشريك في حاجه، ممكن تلاقي حد كده بيقول كلام يعني يخلي الشريك يعمل مشاكل معاك يا صاحب برج العقرب، او العكس، او بيكلمك انت في حاجه فيخليك تعمل مشاكل مع الشريك بتاعك. الحاجات دي كلها عندك احتمالات كبيره جدا ان هي هتحصل في خلال شهر مايو، ده بالنسبه للمرتبطين. فخدوا بالكم منها يا جماعه عشان هي دي اكتر حاجه ممكن تعمل مشاكل ما بينك وما بين الشريك. اي حاجه تانية على فكره هتبقى يعني سهله بسيطه تعدي، يعني اكيد في احتمالات ان ممكن تبقى حاجات بسيطه او خلافات بسيطه تحصل بعيدا عن النقطه دي، بس هي دي النقطه الكبيره. يعني هي دي النقطه اللي ممكن يعني تعمل فعلا خلاف كبير جدا ما بينك وما بين الشريك، فانت احذر منها على قد ما تقدر. ده يمكن بالنسبه للمرتبطين. بالنسبه للناس اللي مش مرتبطه والناس المنفصله، الكلام هينطبق على الاثنين يعني. لان اللي مش مرتبط هو كان ممكن يكون كان مرتبط بحد وخلاص هو انفصل عنه، فدلوقتي هو في حكم اللي مش مرتبط. والكلام ينطبق اكتر على المنفصلين بقى. يعني يمكن بقى انتوا كنتوا في علاقه مع الشريك دوت يعني كان في بينكم حب، يعني العلاقه دي اصلا ظاهر ان هي كان في بينها حب، يعني كان فيها حب وحب كبير جدا ما بينك وما بين الشريك، لكن الشريك بتاعك عمل غلطه او عمل حاجات يعني للاسف عملت حاجز ما بينك وما بينه يا صاحب برج العقرب، يعني خلتك تتغير من ناحيه الشريك. يعني يمكن انت دلوقتي اهدى كتير جدا من ناحيه الشريك، مش زي الاول، يعني الموضوع اتغير معاك، لكن ما تنكرش ان في حنين بيحصل من ناحيه الشريك. عايز اقول لك يمكن الشريك دوت كان غامض، يعني عنده حاجات هو مش قايل لك عليها، هو مخبيها عنك، عنده اسرار هو مخبيها عنك.
هو كان شخصيه غامضه، فانت كنت بتحس دايما بالغموض معاه. وعايز اقول لك يمكن انت شخصيتك اقوى منه، يعني الظاهر برضو ان انت ممكن تكون شخصيتك اقوى منه، هو شخصيته ضعيفه شويه قدامك. اسهل حاجه عنده ممكن تبقى ايه؟ ما يعرفش يواجه، لكن هو يعرف يهرب بس. فعشان كده بقول لك هو شخصيته ضعيفه، انت شخصيتك اقوى منه. يمكن هو اذاك نفسيا يا صاحب برج العقرب، بس عايز اقول لك هو اولا واخيرا العلاقه دي كان فيها حب، وهو بيحبك برغم اللي ممكن هو عمله، برغم الغلط اللي هو غلطه مثلا في حقك، بيفكر فيك جدا الفتره دي. عايز اقول لك الفتره اللي جايه يعني هيحصل كلام وهيعمل محاولات بان هو يرجع يكلمك تاني، لكن هو دلوقتي بيفكر ازاي؟ هو يعني قلقان من رد فعلك. هي القصه كلها هو قلقان من رد فعلك. طب هيعمل ايه عشان يحاول يتلاشى رد فعلك ده انت صاحب برج العقرب؟ هتلاقوا يا جماعه داخل من نقطه كده، يعني ايه؟ نقطه فيها استعطاف ليك يا صاحب برج العقرب. الحاجه اللي يعني هو فاهمك وعارف انت ممكن يعني يعمل لك ستوب منين، يعني هيخش لك منين، فيعمل ستوب لرد فعلك اللي ممكن يكون قوي قدامه، فهو عايز يتلاشاه. فهيديك حته او هيخش لك من حته كده يحاول يستعطفك منها، ان هو مثلا في مشكله، ان هو مثلا في حاجه. حته دي يعني اصحاب برج العقرب على قد ما ان هم في زعلهم يعني برضو بيبقوا اقوياء جدا، على قد ما هم قلوبهم طيبه وناس برضو يعني العاطفه بتتحكم فيهم. فعشان كده هو هيستعطفك على قد ما يقدر، بحيث ان هو يتلاشى رد فعلك ويلاقي لك مدخل يدخل لك بيه عشان خاطر يحاول يرجع العلاقات معاك تاني يا صاحب برج العقرب. والقرار في الاخر هيكون عندك انت، هل يعني هترجع العلاقه دي تاني ولا هتقفل الباب خالص؟ الفترة اللي جاية انتوا هتبقوا اصحاب القرار يا اصحاب برج العقرب. دي يمكن قراءة شهر مايو، انا بتمنى تكون القراءة عجبتكم. اصحابي على اليوتيوب اللي لسه مشتركش معايا في القناة يشترك، وان شاء الله اشوفكم في الفيديو الجديد. باي باي.